بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. توجور في إطار التحضير للامتحان تاع سنة رابعة متوسط البي ام. اليوم جيتكم برودكسيون إكريت طلبوها مني في لي كومونتير وما بغيتش نتأخر عليهم. لا برودكسيون الأولى على لا سوليداريتي. توجور رانا في بروجي 2. لا تحسوا في الخطرة اللي فاتت درت لكم لو غاسيزم وشفناه باللي درناه ثاني مع درناه اون انسيري ان ديالوج في لا برودكسيون. اليوم لا جبت لكم على لا سوليداريتي التضامن، ونشوفوا فيه كيفاش نديروا تعبير عليه. الوغ الحاجه الاولى اللي لازم تعرفوها توجور لو فوليوم اللي غيكون عندنا ان باراغراف اللي يفوت 10 سطور. صايي هذه الحاجه الاساسيه. ثانيا لو تيتر، بالك ما هضرتش معاه الخطره اللي عليه الخطره اللي فاتت. لو تيتر يليق تكتبوا لو تيتر باسكو دائما كل خطره راه كيفاش يجي التصحيح. لو تيتر نديروه ممكن جدا تكون عليه نصف نقطه ولا ما عندنا علاه نضيعوها على جال لو تيتر. نبداو على بركه الله. شوفوا البديه كيفاش بديت. دو نو جور، في ايامنا صايي لا سوليداريتي سومبل نيسيسير. التضامن سومبل يعني يظهر انه ضروري. هنا سومبل سي ان فيرب ديتا، نجمو نقولوا لا سوليداريتي اي نيسيسير، التضامن ضروري. هذه اللي درتها اون بلو، هذه تزيد دير لي الحجه تاعي، لي زارغومون تاعي. صايي الوغ جو تروف كو، اجد ان ولا ارى ان. صايي جو تروف كو، كتشوفوا اللي درتها هكا بالازرق سطرت تحتها باش لاخاطش على عندها الاهميه. جو تروف كو لي بيانفي دو لا سوليداريتي سون إيمونس. انا ارى يعني وجهه نظري وشتهي بان الميزات الحسنه، لي بيانفي ولا لي زافونتاج ولا صايي دو لا سوليداريتي للتضامن سون إيمونس، انها كثيره جدا. صايي هنا يبدو لي زارتيكولاتور لوجيك اللي نعرفوهم دائما باش نبداو نديرو لي زارغومون تاعنا. دابور نبدا هنا كيفاش نعطي لي زارغومون تاعي. دابور ال، شكون هي ال؟ سي لا سوليداريتي، باش نيفيتي لا ريبيتيسيون خير ما نكتب لا سوليداريتي ثاني مره واحده اخرى درت ليها ال. ال est une action humaine، هي تصرف انساني qui consiste à aider les gens qui ont besoin. واش تتضمن هذا التصرف الانساني؟ واش هو انه يحتوي المضمون تاعه واش يكون aider les gens qui ont besoin، مساعده الناس الذين هم في حاجه الى المساعده. اون ايفي راكم تشوفوني درتها ثاني اون فيغ. اون ايفي هنا راني ناكد في لاغومون تاعي. صايي لا ماجوريتي اون بوزوان ديد، وبالفعل الأغلبية تاع واش تاع لي جون، لا ماجوريتي دي جون اون بوزوان ديد، هم في حاجة إلى المساعدة. شوفوا كيفاه. ensuite الزوجة notre éducation، تربيتنا. nous insiste يعني تحثنا nous insiste à être solidaire. صحيح. إذن هنا عندي ensuite notre éducation، التربية نتاعنا تحثنا باش نكونوا متضامنين. notre éducation nous incite à être solidaires. Enfin la religion et le Coran، الدين والقرآن sont pour la solidarité. صحيح. هنا نجمو ثاني باش نحسنوا اكثر نديرو notre religion، ديننا الحنيف. صحيح. notre religion et le Coran sont pour la solidarité، ثاني هما راهم مع التضامن، يحثوا على التضامن. en conclusion، شوفوا كيفاش الخاتمه درتها. en conclusion la solidarité est une action nécessaire et obligatoire. هنا راني نأكد في الأطروحة نتاعي اللي بديت بها في الانترودكسيون. دونك واش نقول؟ لا سوليداريتي، التضامن، هو تصرف يعني ليق، هذا فعل واجب اوبليغاتوار انيسير، ضروري وواجب. هذا فيما يخص لا برودكسيون اكريت نتاع لا سوليداريتي. حاولوا ديروا كيفاه وبالتوفيق ان شاء الله. دوك نشوفوا لا دوزيام برودكسيون اكريت اللي راها تتحدث على لا فيولونس، العنف. هنا كتبت لا فيولونس لو كا جينيرال، هنا خليت لكم هذه النقاط. علاه؟ باغ اكزومبل ممكن جدا نديروا لا فيولونس ا ليكول، صايي العنف في المدرسه، ولا لا فيولونس دون لا فامي، ولا لا فيولونس كونتر لا فام،
تاع المرأة ضد المرأة إلى آخره. هنا لا فيولونس إما يطلبوا منا لا فيولونس اون كا جينيرال، ولا إلا طلبوا منا لا فيولونس في أي حاجة هنا مخصصة نزيدوها له فقط. هذه ما يخص لو تيتر العنوان. نبدو هنايا لا فيولونس. إلا كانت عندنا لا فيولونس à l'école نكتب لا فيولونس à l'école سايي، ولا لا فيولونس كونتر لا فام ثاني هنا نكتب لا فيولونس كونتر لا فام، العنف ضد المرأة سا ديبون. إلا كانت لا فيولونس نخلي لا فيولونس. تفهمين هذه النقطة؟ بيان. دونك لا فيولونس est un phénomène très dangereux dans le monde entier. واش معناتها؟ العنف هو ظاهرة خطيرة جدا في العالم بأسره. كاع العالم يعاني من هذه الظاهرة تاع لا فيولونس. راكم تشوفوا هنا كيفاش راني نأكد في الحجة نتاعي. جو بونس كو قلت لكم هادو ملاح، هادو اللي يحسنوا لي النقطة نتاع التعبير تاعي، هذا اللي يخليهم يعطوني نقطة مليحة مميزة. دونك جو بونس كو سي لافير دو توس. نظن باللي هذه المشكلة والاهتمام تاع الكل. دو توس يعني الكل، صافي دير أنا وأنت هو هم ونحن جميعا. ونبدو هنا. D'abord, la violence touche tous les pays du monde. أولاً la violence أنها يعني تصيب كل بلدان العالم، يعني كل بلدان العالم يعانوا منها، مكاش بلد ما فيهش la violence اللي هو العنف. Ensuite, elle a un impact sur la santé. كيفاش؟ قالك ثم بعد ذلك واش كاين؟ عندها تأثير على الصحة. كيفاش؟ دوك نشوفوا pendant toute la vie. Alors, elle a un impact sur la santé pendant toute la vie. عندها تأثير على الصحة طيلة الحياة تاع الإنسان اللي تعرض لهذا لا فيولونس. كيف؟ اون ايفي، هاي وينه اون ايفي بطبيعة الحال. هنايا لي فيكتيم، شنو الضحايا تاع العنف، لي فيكتيم دو لا فيولونس. هنا درت لي فيكتيم سوفر، يعانون. كيفاش؟ فيزيكمون جسديا، كاين العنف الجسدي، اي بسيشيكمون ونفسيا ثاني. ساي ا كوز دو لا فيولونس. شوفوا مليح، هذه ضروري جدا تأكدها. هذه يعني ماذا بكم تحفظوها. En effet, les victimes souffrent physiquement et psychiquement à cause de la violence. Enfin, ce phénomène, le phénomène, c'est la violence. هذه الظاهرة importe des méfaits. La violence هذه importe des méfaits. méfaits يعني العكس تاع bien fait. نزيد فيها أكسون هنايا. Alors importe des méfaits. هذه راح تجيب لنا واحد الحوايج اللي ماهمش مليح، يعني السلبيات. تلك مثل تلك. راكم تشوفوا شنو هذو الصوالح هذو كاع ماذا بكم لو كان تزيدوا تزودوا بهم تنمقوا بهم التعبير تاعكم باش يجيب لكم نقطه مليحه. هذو اسرار النقطه المميزه. alors enfin ce phénomène importe des méfaits tels que واش هما هاد الحوايج اللي ماهمش ملاح اللي يجوا من ورا لا فيولونس. صاي لي كريم. لي كريم هما الجرائم، لأن العنف أصلا العنف هو جريمة ويجو منه جرائم أخرى. لو ديزوردر الفوضى، لانارشي اكسيتيرا. شوف هذا النقاطي هذو كاع يعطوني الحوايج اللي ماشي ملاح اللي تترتب على لا فيولونس على هذا. دونك راكم تشوفوا هنايا دونك سي لا كونكلوزيون. نجم نقولوا دونك il faut lutter contre la violence. هنايا يجب أن نحارب هذه الظاهره تاع العنف. هنا علاني مخليه نقاطي هنايا. هاد النقاطي قلنا اللي كانت لا فيولونس وحدها نخلوها تبارك الله، اللي كانت لا فيولونس ا ليكول نزيدو لا فيولونس ا ليكول ولا كونتر لا فام الى اخره. هذه كيما راني هضرت لكم في البدايه. alors il faut lutter contre la violence pour avoir une société saine. يجب ان نحارب العنف لكي نحصل على مجتمع طاهر نقي خالي من الامراض والعلل. هذا فيما يخص الدوزيام باراغراف تاع لا فيولونس. نتمنى نكون افدتكم وربي ان شاء الله يعاونكم وتتحصلوا على نقاط جيده باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.